صباح الخير عليكي. أنا بحييكي على قناتك مختلفة وراقية وطبعا أورجانيك، بس أنا عايزة أعرف أنت فعلا عايشة كده ما بتاكليش دهون؟ دول يومين في حياتي. امبارح كنت عند دكتور السنان، وطبعا تقدروا تتخيلوا كان في الكثير من الدماء والألم. فالنهاردة أنا مش حاسة أن أنا أقدر أمضغ، فهعمل عصير جزر، بنجر، تفاح، نص ليمونة. دي العصارة البطيئة، عملت عنها فيديو قبل كده لو عايزين تعرفوا هي ليه بطيئة. وبواقي الخضار والفاكهة اللي بتخرج من العصارة ممكن استعملها في وصفات مختلفة. الدنيا برد جدا، تلج جدا، فأنا مش حاسة ان انا اقدر اروح السوق، فخرجت البلكونة جبت شوية بقدونس وجرجير وطماطم. قطعة توفو جاهزة وكينوا من امبارح. رحت استوديو للصوت عشان الفيلم التسجيلي اللي انا شغالة عليه حاليا. وانا راجعة لقيت في السوبر ماركت شيبس بالوصابي. طبعا انا بعشق الوصابي فكان لازم اجرب، وانا عارفة ان في مواد حافظة، عارفة انه مش صحي، مع بطاطا في الفرن. النهاردة عندي تمرين، وانا راجعة اشتريت من السوق بعض الاشياء وحرصت ان هما يكونوا في شنط قماش، عشان السنة دي بحاول ان انا اكون صديقة اكثر للبيئة. لكن الموضوع صعب لان كل البياعين بيحطوا الحاجات في اكياس بلاستيك، في منتجات كتير جدا متغلفة. يعني عشان اجيب بطاطا اورجانيك كان لازم تكون في اكياس وباكيجز، فالاكياس اللي انا ما قدرتش اتجنبها بعمل لها ريسايكلينج او اعادة تدوير. بتمنى ان انا ابدأ في عمل الكومبوست، بس انا لسه ما بدأتش. ده عيش كامل، سبريد افوكادو وحمص، وسبريد زيتون كلاماتا. بفكر اعمل الغدا بطاطس وجزر، ودي بطاطا حلوة عشان الكيكة اللي انا عايزة اجربها النهاردة. توفو، واتكلمت على المنتجات دي في فيديو ازاي تنجح انك تكون نباتي. بتبله بالتماري، وطبعا مع شوية جنزبيل بيكون رائع. زيت زيتون، بصل وثوم، بطاطس وجزر، وبهارات شبت، ملح بحر،
كاري. بدأت في عمل الكيكة، واللي عجبني في الوصفة دي إن فيها مكونات كتير مفيدة وفيها دقيق قليل جدا، ففيها بلو بيري، بلح للتحلية مع بطاطا حلوة، وحبيت إن أنا أعملها طبقات باستخدام هذا الاختراع. الحشو عبارة عن كاجو وكريمة جوز هند، ودي شوكولاتة دارك. عملت فيديو قبل كده عنها وعن فوائدها وعن وصفات ممكن تتعمل بيها. وده فستق مبشور. الحقيقة هي طلع قوامها مش زي الكيك، طلع لزج أكتر، ولكن طعمها لذيذ. ده اللانش بوكس بتاع ضامر عشان الغدا بكرة. ودول كانوا يومين في حياتي. زي ما انتم شايفين أنا بحاول أكل أكل صحي، ولكن ده مش معناه ان أنا أحرم نفسي من حاجة نفسي فيها. أتمنى ان الفيديو يكون ملهم، وأشوفكم في فيديو جاي.